سلام les filles، j'espère كامل راكم بخير وصحتكم لاباس والحمد لله. اهلا بكم في قناتي واللي هي قناتكم. اليوم حنشارك معكم في فيديو خفيف ظريف مشتريات وتجهيزات المولد النبوي الشريف. شريت تاع الديكور اللي مكتوب فيها المولد وفيها ايضا شموع. شريت هذوك شموع ال rose، شريت البخور بكل انواعه واشكاله، نحب بزاف نبخر. وايضا حتمد لك واحد الريحة نهار المولد اللي هي spéciale، لازم كل بيت يعني نبخرو. وايضا يعني شريت هذا ال signal اللي يسموه، كاين يسموه signal، كاين يسموه نجوم، اللي هذا تاع زمان اللي كنا ما نقدروش نستغناو عليه malgré احنا كبار، بصح نحبو نلعبو بهذا ال signal ولا هذو نجوم. ايضا شريت هذو الشموع الرقيق اللي كنا يعني كي كنا صغار لازم يكونوا في اي مائدة جزائرية. هذو تاع زمان malgré خرجوا بزاف يعني شموع، لكن هذو يبقاو الاصل والباقي كل تقليد. وايضا هذا تاع الديكور راني زدت عدلته باش يبان خير وخير. وهذو الفوانيس الصغار ايضا حديروهم في la prise ويشعلوا، راح يمدوا لك يعني واحد اللمسة هايلة وشغل يجيو ملاح. تقدر تحطيهم فوق ال fauteuil ولا في ال rideau، كل واحد وين يحطهم، ولا حتى فوق الميدة ديكور. المهم هذا عندهم اماكن متعددة انتيا والديكور تاعك. والحاجة الاخيرة اللي نسيتها اللي هما المحارق اللي مستحيل نعقب مولد بلا بهم. وايضا شريت المبخرة اللي حنشاركها معكم في الجزء الثاني، وحنشارك معكم اجواء وتحضيرات المولد النبوي الشريف، واش راح ندير كتحليات واش راح نطيب. المهم دوك نحط لكم الجزء الثاني. الى اللقاء في فيديو اخر. ما تنساوش j'aime la vidéo، commentaire باهي و partage مع احباباتكم.